أنا قادر أقتلك وأدفنك محل ما أنك قاعد، بس لا، في كتير شغلات علقانة ولازم تنحل بالأول. وقادر تسامحني؟ قادر إنه نرجع نحط إيدينا بإيدين بعض ونحل كل شي؟ وأنت قدران تكون معي جد هاي المرة ولا مثل العادة خوفك رح يخليك تهرب؟ ما عاد في مطرح للخوف. معناته قوم خلينا نمشي هلا، وأنت بترجع المصاري اللي أخذتهم. أنو مصاري؟ أنا ما لقيت مصاري. نديم شبك؟ لسه هلا تعاهدنا. بشو أحلف لك؟ أنا ما وصل لإيدي قرش، ما لقيت شي. لك شو يعني؟ ما بعرف شو يعني، بس أنا مصاري ما لقيت. نعم.